المزون اللي على نجدي لما البروق شقت قلوب العرب اللي بروقها مر عدها يرتجف بين الاضلاع الخفوق والبروق توعد الارض صدق حقوقها سقها ربي على نجدي من رحمه سوق كني حديها على نجدي جمرة شوقها من 3 أيام ما نعرف الصبح الشروق حجب شمس السماء عم طل شروقها المزون اللي على نجدي لما البروق شقت قلوب العرب اللي عمرقها من رعدها يرتجف بين الاضلاع الخافوق والبروق توعدها بصدق حقوقها والله نلقى علم صافح الغيمة شفوق مبطيه غر المزن ما تعدت فوقها اقبلت مثل ما شاء الله تبارك الله. هذه شمال ام الجماجم يا رب الجرير. يا خالص يا حبيبي وراك رقص المملكه. ما شاء الله تبارك الله شيء لا يوصف. هذيك محطة الدوسري المغرب مشذوبة. خير ابو عبد الرحمن، هذه بردية شمال ام الجماجم مفرق مشذوبة. ما شاء الله تبارك الله. اليوم السبت 24/6/1442 إهداء لك من أخوك القصيمي. ما شاء الله تبارك الله. بردية جنوب الشماسية القريب. الساعة الآن 3 ظهر يوم السبت 6/2/2021 الموافق 24/6/1442. أخوكم رعد الدلم. ما شاء الله تبارك الله. بردية الشماسية شرق القصيم. الساعة الآن 3 ظهر يوم السبت 6/2/2021 الموافق 24/6/1442. أخوكم رعد الدلم.